جينا وجبنا لكم تحدي جديد، اللي عرف ليه غادي يربح 100 درهم حلال عليه. معنا المشاركين ثلاثة بهم، الياس، امجد وزينو، كما كتشوفوها هما معنا هنايا. مهم عندكم جوج حركات، عندكم تحركوا جوج اقلام تعطيني جوج مربعات، جوج اقلام تحركهم تعطيني جوج مربعات. دابا كاين هنا مربع اللي كاين خاوي، جوج اقلام يتحركوا تعطيني جوج مربعات، حلال عليك 100 درهم. يلا سيدي سير، تنتوما. المهم غادي نبداو بالمشارك الياس. يلا اخويا الياس، عطينا جوج قلمات غتحركهم، عطيني جوج مربعات. ها واحد، ها واحد، ها جوج، هذا هو خطأ. رجع لي يا خويا هنا. يلا با امجد، يلا حرك لي جوج قلمات، عطيني جوج مربعات مسدودين. يلا طلق راسك. نتوما المشاهدين اللي عرف ليها في ال commentaire يقولها لينا. بقى لك حركة واحدة، يلا زيد امجد، حرك شي قلم اخر، يلا دير مربع. خطأ، بقى لك قلم هنايا. يلا المشارك الثالث، حلال عليك 100 درهم الا عرفتي ليها. ها هي. برافو، عالم. تبارك الله عليك، بالصحة والراحة سيدي. حتى شي تحدي اخر جديد.